بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اهلا وسهلا بكم احبابي واصحابي اللي بيتابعوني من كل مكان. معكم عمر شيتوس في برنامج الكورة مع شيتوس. انا حابب اتكلم عن اعلان شركة اتصالات اللي عملته للنادي الاهلي. انت ليه بتدخل اسم جماهير الزمالك معاك في جملة مفيدة؟ وليه بتدخل معاك كيان نادي الزمالك وشعار نادي الزمالك معاك في جملة مفيدة؟ انت تعمل على عربية الاسعاف خطين حمر وتلبس الراجل ابيض، ولو عاوز تجريه ان هو مجنون، عاوز تقول ان جماهير الزمالك مجانين. ما جماهير الزمالك انضف منك واحسن منك وبيفهموا احسن منك ومن اي حد. واحنا عمرنا يا باشا ما بنشجع بظهرنا. تقول ان احنا بنشجع بظهرنا، احنا عمرنا ما شجعنا بظهرنا، احنا بنشجع بوشنا، وطول عمرنا فاهمين الكوره وعارفين تاريخنا وعارفين تاريخ ايه الزمالك. شوف انت تاريخك الاول وافهمه واعرفه، وتعالى اسال على تاريخ نادي الزمالك. لو انت ما تعرفوش هتعرف ان نادي الزمالك اكبر قلعه رياضيه في مصر. نادي الزمالك نادي القرن الحقيقي في القرن اللي فات. انت دلوقتي احسن نادي في مصر، انت كاهلاوي ببطولاتك حاليا، لكن الزمالك قلعه كبيره وراه شعب وراه جماهير، ما ينفعش تهينه. ولا عمرنا هنسكت على شركه اتصالات اللي هي تهين اسم نادي الزمالك وتهين جماهير نادي الزمالك. تعالوا نشوف الاعلان ونكمل كلامنا. احدى شركات الاتصالات عامله اعلان اقل ما يوصف بيه ان هو في قمه الاستفزاز لجماهير الزمالك، والنتيجه ان جماهير الزمالك واقفه طوابير دلوقتي قدام شركات الاتصالات بتغير خطوطها من هذه الشركه لشركات اخرى. اشرب بقى، اتحمل، يا اما تطلع لي الشخص اللي عمل الاعلان ده وتقول لي فلان اللي عمل الاعلان ده وتم مجازاته ومعاقبته. وبعد ما شفنا الاعلان وشفنا الحته اللي انا اقصدها في الاعلان، طبعا جماهير الزمالك عمرها ما هتسكت ابدا على شركه اتصالات، وكلهم ان شاء الله هيقاطعوا على الشركه دي لانها شركه ما ينفعش تهين نادي الزمالك ولا جماهير نادي الزمالك. يا باشا احنا بشر وبنفهم كوره وعارفين احنا ايه، احنا اكبر قلعه رياضيه في مصر، فما ينفعش تهيننا يا باشا. وبعد ما شفنا احمد سالم المتحدث الرسمي لنادي الزمالك قال ايه، انا حابب اقول كلمتين: لك الله يا زمالك، لك الله يا زمالك، والزمالك اكبر قلعه رياضيه في مصر.